أنا جيت لهذا المنتدى اللي هو صراحة راقي، وفدنا واستفدنا منه بزاف ديال الحوايج، بحكم أنني كندير l'export par tout le monde. كنشكروا كذلك السيد رئيس الغرفة الصناعة والتجارة اللي عطانا الفرصة أننا نكونوا متواجدين في هذا المنتدى. صراحة فدنا بزاف ديال الحوايج بالنسبة l'export، بالنسبة logistique، بالنسبة tout ce qui كيتعلق بالتصدير والاستيراد المنتوجات البحرية اللي كتواجد مدينة الداخله. استفدنا من logistique، من المداخلات ديال اللي كانوا في القاعه، فتبارك الله كانوا مداخلات في المستوى، وكان صراحة حتى الناس اللي كانوا حاضرين حتى هما عطاونا واحد الفكرة كبيرة عن nouveau port اللي في الداخله. القطاعات جميعها الحمد لله خدامين فيها وكان exporter جميع، ولكن المرة الاولى لقينا بزاف ديال les obstacles، بزاف ديال الاكراهات، ولكن دابا الحمد لله بحكم الغرفة الصناعة والتجارة وبحكم les formations اللي كنديروا، بحكم هاد المنتدى اللي كيكونوا كنحضروا لهم، صراحة استفدنا بزاف ديال الحوايج، donc ما كاينش اكراهات بزاف الحمد لله. في الاول كنت خدامه بوحدي، وعرفتي كامراة في المناطق الجنوبية c'est pas facile باش تاسس شركة وباش تطلع. donc الحمد لله منها نيت منين طورات الشركة الحمد لله سلمتها للابن ديالي، والحمد لله دخلنا لمدينة الدول الاسبانيه، كندا، ايطاليا، افريقيا كذلك الحمد لله، افريقيا، غانا، سينيغال، tous les Afriques ان شاء الله نتمنى ن exporter لهم. والحمد لله دخلنا السوق الامريكية اللي درنا معاهم واحد ال contrat exclusivité، وحنا غاديين الحمد لله في تطور كبير ان شاء الله باذن الله. شحال من عام وانا في البحر؟ من 2002، من 2002، و avant كنت كندير غير trabajadora، يعني كنت كنخدم. في 2002 درت اللغة الاسبانيه، وليت كندير traduction، وليت كندير intermédiaire مع les Espagnols. بقيت كنطور في الخدمه، يعني كيفاش تخدم، كيفاش ت exporter، كيفاش تدير la qualité ديال الحوت، كيفاش هذه. الحمد لله في 2016 فكرت انني ن créer une société. كريت une société، اول ما كريتها الحمد لله درت l'export لاسبانيا، وصل الكاميو. كانت واحد المجازفة صراحة صعيبه، ولكن تجاوزناها. صافي، من كتبدا الخطوة الاولى كتستمر في الخطوات الاخرى.